بسم الله الرحمن الرحيم. نص المساء، الجزء الأول للصف 11، إعداد وتقديم الأستاذ خالد عبد الله الحمدي. هنا في الشرح، نوع النص ده طبعا شعر في فن الوصف. في الأول بنتعرف بالشاعر إيليا أبو ماضي، إن هو شاعر وكاتب لبناني، ولد عام 1889 وتوفي عام 1958. رحل إلى مصر وهو صغير واهتم بكتابة الشعر، ثم هاجر إلى أمريكا الشمالية وانضم إلى جماعة الرابطة القلمية الأدبية. الرابطة القلمية الأدبية دي مهجرية، إن هو هاجر، هو من الشعراء المهجريين. له ديوان إيليا أبو ماضي، ديوان باسمه، وأعمال أدبية أخرى مثل الجداول والخمائل وغيرها. هنتكلم في قصيدة المساء على مناسبة هذه القصيدة. نرى من خلال هذه القصيدة رؤية الشاعر إلى الحياة، ويدعو بعض البشر الذين يتصفون بالتشاؤم والحزن والذين لا يرون إلا الألوان القاتمة إلى تركها، حيث يدعوهم إلى التفاؤل والأمل والإقبال إلى الحياة والتمتع بها. يعني يدعوهم إلى ترك هذا التشاؤم والتمتع بالحياة التي وهبها الله سبحانه وتعالى لنا كنعمة. والشاعر في هذه القصيدة يرمز إلى هذه النوعية من البشر بشخصية سلمى. يعني هنا في تشخيص شخصية سلمى، اللي هي يقصد بها أن الناس المتشائمين من الحياة، وطبعا بدور الشعر يدعوهم إلى التفاؤل والإقبال على الحياة. وتختار الشعر اسم المساء لما فيه من غروب الشمس المشرقة، وهي مناسبة للحالة النفسية لتلك النوعية من البشر. في الفكرة الأولى هنتكلم عن منظر الغروب وأثره على سلمى. في هذا الجزء من النص نجد أن الشاعر رسم بكلماته صورا كلية تشتمل على صور جزئية. فالسحب تركض مذعورة، والشمس قد عصبت جبينها، والبحر ساكن، وسلمى تحدق من بعيد إلى هذا المنظر، وتقف حائرة شاردة الذهن. ويتساءل الشاعر هنا: هل سلمى مفتونة بهذا المنظر الرائع، أم هي مأخوذة بجماله، أم هي تستعيد هذه الذكريات، أم هي متشائمة؟ فهو بدوره يتساءل هذه الأسئلة. هنجد في هذا الجزء أو هذه الفكرة مفردات: تركض، طبعا تجري بسرعة. الساجن هنا بمعنى ساكن أو صامت. الأفق اللي هي السماء أو مد البصر للإنسان. والجمع جمع الأفق الأفاق. في الفكرة الثانية، فكرة سلمى تنظر إلى الغروب في قلق. هنا في هذا الجزء الثاني يحاول الشاعر الغوص في أعماق الذات عند سلمى، اللي هي تنظر نظرة متشائمة، وإلى أسباب هذا الحزن وشرودها. فقد امتلأ قلبها هما ونفسها قلقا وحزنا، بالرغم أنها ممثلة ببنت صغيرة في مرحلة الطفولة. فالشاعر لا يرى ما ترى سلمى من هذه الهواجس السوداء والخواطر الحزينة، وقد ظهرت الهواجس والخواطر في عيون سلمى. فهنا المفردات: التخوم اللي هي الحدود الفاصلة، الدجى ظلمة الليل أظلالها أثرها، تنم تدلو وتظهر. في الفكرة الثالثة أو العنصر الثالث، هنا سلمى في عينيها تساؤلات وألغاز. فالشاعر يؤكد أن سبب الحزن الذي أصابها هو المساء ومنظر الغروب وغياب الشمس، فألبسها نوعا من الحزن. فطبيعة سلمى مرحة مبتهجة في الصباح، حيث تتفتح الأزهار ونسيم الصباح الجميل، لكن عندما أتى المساء أعطاها كآبة وحزن. وقد رأى في عينيها ذلك والتساؤلات والألغاز، فهو يسألها: بماذا تفكرين؟ هنا الهواجس ما يدور في النفس من خواطر. المفرد الهاجس: وجنتيك خديك، مقلتيك عينيك.
نأتي في مظاهر الجمال. السحب تربط فضاء الرحب، استعارة مكنية. شبه الشاعر السحب بإنسان يجري فحذف المشبه به وأبقى على شيء من المواسم، هي تربط اللي هي من لوازم الإنسان هو الرجل. البحر ساج صامت فيه خشوع الزاهدين، استعارة مكنية. شبه الشاعر البحر شاعر البحر بإنسان هادئ وصامت فحذف المشبه به. طبعا هادئ صامت في كلمة ساجن، فحذف المشبه به وأبقى شيء من لوازمه. صامت وخاشع هي من صفات الإنسان. في مظاهر الجمال رقم 3، سلمى بماذا تفكرين؟ سلمى بماذا تحلمين؟ تكرار اسم سلمى يدل على التقرب والتحبب والرغبة في معرفة سبب تفكيرها. هنا في مظاهر الجمال رقم 4، الطفولة والكهولة. طباق يأتي لا يأتي، هنا طباق لتأكيد المعنى وتوضيحه. 5، وضعت رأسك في يديك، كناية عن الحزن. إنما يحزن الإنسان شدة الحزن فإنه يضع رأسه بين يديه، فهذا كناية عن الحزن الذي تشعر به سلمى. إلى هنا انتهى الجزء الأول من نص المساء للصف 11. إعداد وتقديم الأستاذ خالد عبد الله الحمدي، معلم اللغة العربية. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.